السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي ومودي كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض الشنطة الجميلة دي. شكلها جميل جدا زي ما انتوا شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا، إن شاء الله تنفذوها معايا بكل سهولة. شنطة بناتي اشتغلتها لبنوتة سن 7 سنين، واشتغلتها بخيط الكليم المصري. أخدت 250 جرام من الخيط. تقدري تنفذيها بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه، وتشتغليها بأي مقاس انت حباه، تكبري أو تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها. المقاسات هنشوفها من خلال الشرح واحنا شغالين خطوة بخطوة بالتفصيل. أتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، وقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولو لسه أول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني، يسعدني اشتراككم في القناة، فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا إشعار بأي فيديو جديد أنا بعمله. هسيبكم دلوقتي مع المقاسات والبيانات اللي احنا هنشتغل بيها الشنطة النهاردة، وبعد كده نروح على الشرح على طول. انا هشتغل الشنطة معاكم النهاردة بخيط كليم مصري زي ما قلت لكم في البداية. السمك بتاعه رفيع وفيه مطة خفيفة. تقدري تشتغليها بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه. هشتغل أول سطر بإبرة رقم 5 مليمتر، وبعد كده هكمل شغل في الشنطة بإبرة رقم 6. قبل ما نبدأ هقول لكم مقاس الدايرة دي كام سنتي. 10 سنتي بالظبط. طبعا تقدري تكبري الدايرة حسب ما انت عايزة. هنبدأ كده بسم الله. هشتغل أول سطر بإبرة رقم 5. بسيب حوالي متر من الخيط في البداية عشان هنقفل بيه السطور، عشان القفلات بتاعة الشغل ما تبقاش باينة في الشنطة من فوق. طبعا الرسمة اللي على الدايرة هي اللي بتتحكم في الشغل بتاعي. زي ما انتوا شايفين الرسمة كده. انا هبدأ من تحت كده عشان القفلات بتاعة السطور ما تبانش في الشغل بتاعي. عندي الدايرة فيها 16 فتحة. عدد الفتحات 16 فتحة. هشتغل أول سطر غرز حشو عادية خالص. بشتغل في كل فتحة غرزتين حشو مع بعض. هبدأ من هنا كده، بسحب الخيط وبشتغل سلسلة وبحسبها أول غرزة. نخلي بالنا. بعد كده هرجع لها في آخر السطر وهحولها لغرزة حشو، وهنشوف الطريقة مع بعض. بعد ما اشتغلت سلسلة بدخل معاها في نفس الفتحة وبشتغل غرزة حشو. يبقى أنا كده اشتغلت غرزتين. هكمل في باقي الفتحات وبشتغل في كل فتحة غرزتين مع بعض. دي طريقة غرزة الحشو. بدخل وبسحب خيط، بقى معايا لفتين على الإبرة، بسحب الخيط من اللفتين مرة واحدة. الفتحة التالتة بشتغل غرزتين حشو. ما بشدش ايدي في اول سطر عشان اعرف اشتغل السطر التاني غرزة السنبلة. هكمل بنفس الطريقة، كل فتحة بشتغل فيها غرزتين حشو مع بعض لحد ما اوصل لاخر السطر الاول. انا كده وصلت اخر السطر الاول عند اخر فتحة هشتغل فيها غرزتين حشو مع بعض، ونخلي بالنا هنقفل السطر ازاي. بدخل بالابرة بتاعتي في الفتحة الاخيرة وبسحب الخيط وبشتغل اول غرزة، وبدخل تاني في نفس المكان وبسحب الخيط وهشتغل الغرزة التانية والاخيرة. نخلي بالنا هنقفل السطر ازاي. بعد ما سحبت الخيط وبقى معايا لفتين على الابرة، بسيب الخيط اللي انا بسحب منه ده وبرجع لخيط البداية، متر الخيط اللي انا سبته في البداية وقلت لكم ان احنا هنقفل بيه السطور. لو لفيت الشغل كده، ده الخيط اللي انا بسحب منه عند اخر غرزة اللي فيها الابرة، وده خيط البداية عند اول غرزة اللي انا بدأت بيها. بسيب الخيط اللي انا بسحب منه
وبسحب خيط البداية اهو، وبقفل بيه اخر غرزة. معايا لفتين على الابرة، بسحب خيط البداية وبطلع من اللفتين وبقفل اخر غرزة، بسحب الخيط وبطلعه خالص كده. نخلي بالنا من الطريقة عشان دي هتكون طريقة قفلة السطر في كل السطور اللي هنشتغلها بعد كده. كده انا قفلت اخر غرزة. هعمل ايه بعد كده؟ بروح على اول سلسلة انا بدأت بيها وعايزة احولها لغرزة حشو. هعمل لها حرف في النص هنا عشان احولها لغرزة حشو، عشان الغرز كلها تبقى زي بعضها. بعمل حرف ازاي؟ بدخل في الغرزة اللي بعدها اللي معاها في نفس الفتحة، بسيب السلسلة اللي انا بدأت بيها وبدخل في الغرزة اللي جنبها تحت حرف بسحب الخيط، خيط البداية برضو، وبرجع لآخر غرزة وبدخل بالإبرة في نص حرف وبسحب الخيط بتاع البداية، برجعه في ظهر الشغل من ورا. كده أنا خلصت السطر الأول، والقفلة زي ما انتوا شايفين مش باينة خالص وكل الغرز زي بعضها. كونت حرف لأول سلسلة أنا بدأت بيها وحولتها لغرزة حشو. أنا كده خلصت أول سطر، اشتغلت 32 غرزة، كان عندي 16 فتحة في الدايرة، اشتغلت في كل فتحة غرزتين حشو مع بعض، يبقى عدد الغرز في السطر الأول 32 غرزة. أول سطر اشتغلت غرز حشو عادية خالص. هنبدأ نبدل الإبرة ونجيب الإبرة رقم 6 وهنشتغل السطر التاني. هشتغل السطر التاني غرزة السنبلة أو غرزة الحشو في حرف بنفس طريقة غرزة الحشو العادية، بس بتختلف معاها في الشكل بتاعها وكمان في المكان اللي احنا بنشتغل فيه الغرزة. نخلي بالنا، هسيب خيط البداية وهرجع له في آخر كل سطر، وهمسك الخيط اللي أنا بسحب منه تاني. عندي آخر غرزة أهي، بدخل في السلسلة اللي أنا بدأت بيها أول سطر وبشتغل أول غرزة، بشتغل فيها برضو سلسلة. هوضح لكم أكتر. هشتغل غرزة السنبلة في نص حرف اللي في وش الغرزة من قدام. لو أنا دخلت كده عندي حرف اهو شبه رقم 7 في وش الغرزة من قدام. لو أنا هشتغل غرزة حشو عادية بشتغلها فوق هنا في حرف اللي فوق اللي هو في راس الغرزة هنا كده. أنا مش هشتغل غرزة حشو عادية، هشتغل غرزة السنبلة. غرزة السنبلة بشتغلها في حرف اللي تحت اللي في وش الغرزة، بيبقى على يسار حرف اللي فوق. يعني دي دي الاتنين بيكونوا غرزة واحدة. فأنا بدخل بالإبرة بتاعتي في قلب حرف اللي في وش الغرزة وبطلع من ورا من بين الفتلتين اللي في ظهر الغرزة من ورا. لو انتوا شايفين معايا في ظهر كل غرزة بيبقى فيه فتلتين مع بعض شبه رقم 8 أو حرف مقلوب. لازم أدخل بالإبرة في قلب الغرزة من قدام في نص حرف اللي في الوش واطلع من ورا من بين الفتلتين عشان شغلي يبقى مظبوط. فأنا هبدأ على طول بدخل في أول سلسلة اللي أنا حولتها لغرزة حشو في قلب الغرزة وبسحب الخيط وبشتغل أول سلسلة وبحسبها أول غرزة. بعد كده هشتغل على كل غرزة غرزة واحدة بس، يعني السطر التاني هشتغله من غير تزايد، هيبقى معايا نفس العدد 32 غرزة. بروح على الغرزة التانية اللي معاها في نفس المكان في نفس الفتحة وبشتغل الغرزة التانية. الغرزة التالتة، الرابعة،
الغرزة الخامسة بدخل في قلب الغرزة من قدام في نص حرف ال V اللي في الوش، وبطلع من ورا من بين الفتلتين اللي جنب بعض. هكمل بنفس الطريقة، كل غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لاخر السطر التاني. انا وصلت اخر السطر التاني، هشتغل اخر غرزة وهقفل السطر بنفس الطريقة اللي قفلت بيها السطر الاول. بدخل في الغرزة الاخيرة، بسحب الخيط، نخلي بالنا بقى معايا لفتين على الابرة، بسيب الخيط اللي انا بسحب منه وبرجع لخيط البداية، وبسحب خيط البداية من اللفتين وبقفل اخر غرزة. بعد كده بروح على اول سلسلة انا بدأت بيها وعايزة اعمل لها حرف في هنا كده عشان احولها لغرزة حشو. بسيب اول سلسلة وبدخل في الغرزة اللي بعدها تحت حرف الفي، بسحب خيط البداية برضو بعديه ناحية قدام، وبرجع على اخر غرزة وبدخل بالابرة في نص حرف الفي بتاع اخر غرزة، وبسحب الخيط تاني خيط البداية وبعديه ناحية ورا. كده انا كونت حرف في للسلسلة اللي انا بدأت بيها السطر وحولتها لغرزة حشو. بسحب كده الغرز كلها زي بعضها زي ما انتم شايفين. عدد الغرز في السطر التاني 32 غرزة، نفس العدد بتاع السطر الاول لان ما اشتغلتش فيه تزايد واشتغلت في كل غرزة غرزة واحدة بس. هبدأ السطر التالت وهعمل فيه تزايد. هعمل التزايد ازاي؟ بشتغل واحدة زوجي وواحدة فردي. يعني ايه زوجي؟ يعني بشتغل فيها تزايد، يعني بشتغل غرزتين في نفس الغرزة. ويعني ايه فردي؟ يعني بشتغل في الغرزة غرزة واحدة بس. بسيب خيط البداية وبرجع تاني للخيط اللي انا بسحب منه، وبدخل برضو في اول سلسلة في السطر التاني وهبدأ اشتغل السطر التالت. بدخل في اول سلسلة وبشتغل اول سلسلة في السطر التالت وبحسبها اول غرزة. هرجع لها في اخر السطر وهعمل لها حرف في وهحولها لغرزة حشو. في نفس المكان معاها بشتغل كمان غرزة. ده اول تزايد انا هعمله. يبقى انا كده اشتغلت في اول غرزة اتنين مع بعض. الغرزة التانية بشتغل غرزة واحدة. الغرزة التالتة بشتغل غرزتين. الغرزة رقم 4 بشتغل غرزة واحدة. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر التالت، بشتغل واحدة زوجي وواحدة فردي. هكمل وارجع لكم تاني في اخر غرزة ونشوف هنقفل السطر ازاي. انا كده وصلت اخر غرزة في السطر التالت، هشتغلها وهقفل السطر بنفس الطريقة. بدخل في الغرزة الاخيرة، بسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الابرة، بسيب الخيط اللي انا بسحب منه وبرجع لخيط البداية وبسحبه من اخر غرزة من اللفتين وبقفل اخر غرزة. بعد كده بروح على اول سلسلة انا بدأت بيها وعايزة اعمل لها حرف الفي عشان احولها لغرزة حشو. بسيبها وبدخل في الغرزة اللي جنبها تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبرجع تاني لاخر غرزة وبدخل بالابرة في نص حرف الفي وبسحب الخيط خيط البداية. كده انا خلصت السطر التالت، اشتغلت 48 غرزة، عملت تزايد في غرزة وسبت غرزة. بشد كده وبعدل الغرز بتاعتي
خلاص كده انا مش هعمل تزايد تاني لان وصلت لمقاس الدايرة اللي انا عايزاه. هنشوف المقاس كام سنتي. 15 سنتي بالظبط. طبعا لو عايزة تكبري عن كده او تصغري حسب ما انت عايزة. هعمل ايه بعد كده؟ هشتغل كمان 3 سطور من غير تزايد على ال 48 غرزة. هشتغل السطر الرابع والسطر الخامس والسطر السادس. ببدأ على طول بسيب خيط البداية وبدخل في أول سلسلة وبشتغل أول غرزة، أول سلسلة في السطر الرابع وبحسبها أول غرزة. بعد كده بروح على الغرزة التانية وبشتغل غرزة. الغرزة التالتة بشتغل غرزة. هكمل بنفس الطريقة، كل غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لآخر السطر. بقفل بنفس الطريقة اللي بنقفل بيها السطور، وبعد كده ببدأ السطر الخامس، بخلص السطر الخامس وبقفل بنفس الطريقة، وبعدين ببدأ السطر السادس والأخير. هخلص لحد ما اوصل لآخر السطر السادس وبعدين نرجع نكمل مع بعض. انا كده خلاص وصلت آخر السطر السادس وقفلت الشغل بنفس الطريقة اللي بنقفل بيها السطر. زي ما انتوا شايفين القفلات بتاعت السطور مش باينة خالص، وكل الغرز زي بعضها. ده شكل القطعة اللي انا اشتغلتها، شكلها جميل جدا. هعمل ايه بعد كده؟ هبروز اخر سطر بغرز منزلقة. هشتغل سطر من الغرز المنزلقة على السطر الاخير عشان ابروز القطعة بتاعتي. غرزة المنزلقة بشتغلها ازاي؟ بدخل في اول غرزة تحت حرف الفي وبسحب الخيط، بقى معايا لفة على الابرة. بدخل في الغرزة التانية وبسحب الخيط، وبعد كده بسحبه من اللفة اللي على الابرة. دي طريقة غرزة المنزلقة. هكرر على كل الغرز. ده شكل غرزة المنزلقة، بتبقى في جنب الشغل، ما بتبقاش فوق، وبتدي سمك للسطر الأخير بتخليه عريض شوية. شكلها جميل جدا. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لنقطة البداية. وصلت آخر سطر المنزلقة واشتغلت آخر غرزة. هقص الخيط ونخلي بالنا هنقفل الشغل ازاي. بقص كمان خيط البداية كده شوية عشان اعرف اقفله. وبسحب الخيط من آخر غرزة. سحبت الخيط من آخر غرزة منزلقة من نص حرف الفي اهو. هجيب إبرة التنظيف بعد كده بفوت أول غرزة منزلقة أنا اشتغلتها وبدخل تحت الغرزة التانية تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبرجع أسحبه تاني من نص حرف الفي من آخر غرزة. سحبت الخيط اهو، بدخل في آخر غرزة في نص حرف الفي كده وبدخل جوه الشغل كده وبسحب الخيط كده. أنا عملت غرزة حلت محل أول غرزة منزلقة اللي أنا فوتها تحت.
وقفلت الشغل بتاعي بقى شكله زي ما انتوا شايفين، كل الغرز زي بعضها كأن مفيش قفلات. بعد كده هبدأ انضف الخيوط الزيادة دي كلها جوه الشغل في ظهر الغرز بإبرة التنظيف. هنضف الخيط الزيادة وهنضف كمان خيط البداية بنفس الطريقة وارجع لكم تاني. انا كده خلاص نضفت الخيوط الزيادة بإبرة التنظيف في الشغل من جوه، بقى الشكل كده، وده شكلها من بره، شكلها جميل جدا. هنشوف مقاس الجزء ده كام سنتي. 22 سنتي بالظبط. هعمل ايه بعد كده؟ هشتغل الجزء التاني من الشنطة بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الجزء الاول مع بعض، وارجع لكم تاني ونشوف هنقفل الجزئين مع بعض ازاي. انا كده خلاص اشتغلت الجزء التاني من الشنطة، بقى عندي جزئين زي بعض بالظبط. بحطهم على بعض كده وبظبط الغرز بتاعتي، طبعا عدد الغرز في الجنبين زي بعض، وبظبط الصورة كمان، وهشبكهم مع بعض بإبرة التنظيف. بخلي القفلات بتاعة الشغل تحت، وهقفل النص بالظبط. هقفل النص اللي تحت ده، نص الدايرة. بدخل كده في اي غرزة وبقفل كل غرزتين قصاد بعض من تحت حرف الفي، غرز المنزلقة، حرف الفي بتاع غرزة المنزلقة. بدخل في الجنب ده وبعدي في الغرزة المقابلة ليها في الجنب التاني. برجع من الغرزة اللي بعدها مع الغرزة المقابلة ليها، ما بشدش ايدي في الخياطة عشان شكل الغرز ما يتغيرش. الغرزة التالتة مع الغرزة المقابلة ليها، هستمر بنفس الطريقة. بخيط الجزء المطلوب نص الدايرة زي ما اتفقنا وارجع لكم تاني. خلاص كده انا خيطت الجزء اللي انا عايزاه، خيطت نص الشنطة من تحت، ده شكل الخياطة. هنضف الخيط الزيادة في الشنطة من جوه وطرف الخيط بتاع البداية كمان، واجيب السوستة ونشوف هنخيطها ازاي.
هنبدأ نخيط السوستة مع بعض. بفتح كده وبسيب حوالي 2 سنتي في البداية، وبدخل السوستة كده وبخلي طرف السوستة على آخر سطر أنا اشتغلته، وهخيط تحت غرز المنزلقة. جبت إبرة وخيط بنفس اللون، هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للآخر هنا، وبعدين ارجع بالجنب التاني. هخلص خياطة السوستة ونرجع نكمل مع بعض. انا كده خلاص يا جماعة خيطت السوستة في الشنطة. وعملت كمان الشرشوبة دي عشان اركبها في السوستة بنفس الخيط اللي انا اشتغلت بيه. عملتها على حلقة من السلسلة لان مقاس الشنطة صغير، ولقيت ان الجنش هيبقى كبير عليها. لو عايزين تعرفوا الطريقة بتاعتها هسيب لكم الفيديو بتاعها في صندوق الوصف تحت الفيديو ده، وهسيبها لكم على الشاشة من فوق في الشريط الابيض في علامة الاي. لو بصيتي قدامك على الشاشة من فوق هتلاقي مكتوب طريقة عمل الشرشوبة، هتضغطي عليها يدخلك على الفيديو بتاع طريقة عمل الشرشوبة بخيط الكليم. طريقتها سهلة جدا ان شاء الله تنفذوها بكل سهولة. وعملت كمان ايد صغيرة بغرزة حبل الليسير روماني، شكلها جميل جدا زي ما انتم شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا. لو حابين تعرفوا الطريقة بتاعتها برضو هسيب لكم الفيديو بتاعها في صندوق الوصف تحت الفيديو ده، وهسيبها لكم على الشاشة من فوق في الشريط الابيض في علامة الاي. لو بصيتوا قدامك على الشاشة هتلاقي مكتوب طريقة عمل ايد الشنطة، هتضغطي عليها دخلك على الفيديو بتاع طريقة عمل حبل الليسير روماني بكل تفاصيله. الايد الصغيرة اشتغلتها على فتلتين عشان تبقى عريضة شوية، واشتغلت كمان دراع كروس طويلة اشتغلتها على فتلة واحدة. هنبدأ نركب الحاجات دي كلها في الشنطة. بكده نكون خلصنا الشنطة بتاعتنا وخلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، وما تنسوش تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.